فرحاني سولني قال لي شنو هو التقييم ديالك لخطاب جلالة الملك؟ شنو هو المشكل ديال هذا السؤال؟ يعني مناش نتوما خايفين؟ وأين هو المشكل؟ أين هو المشكل؟ أولا الخطاب كله ليس موجها إلي، فهمتي؟ لا. ثم هذا ماشي إشكال. نحن عندنا منطق في الإصلاح. هل استنفذ أغراضه؟ نبدلوه. لكن هذا الكلام اللي كنقولوا باقي صالح نزيدو نستمر. واش غير زعما c'est une curiosité؟ هل هو فضول فقط نريد أن نرضيه، أن نشبعه، نعرف، أو أنه كاين شي إشكال أساسي؟ هل هنالك إشكال أساسي في المغرب؟ ها؟ خليونا نمشيو. جلالة الملك قال واحد الكلمة بوحدها كانت كافية للعدالة الدولية، قال أنه هو يريد أن يقف على نفس المسافة من كافة الأحزاب. هذا لو كنا يعني نقدر الأمور أحسن تقدير كافي بالنسبة للعدالة الدولية. هادشي اللي كيطالب. إذا شنو خصنا نديرو دابا حنا؟ واش نخدمو ولا نبقاو نتسائلو على الماورائيات ديال الخطاب؟ هو السلام. ولهذا.